الأخبار صوت اليوم. أهلا بكم. إليكم أهم الأنباء. وزارة الصحة تعلن عن تسجيل 248 حالة إيجابية جديدة لكورونا و20 حالة وفاة. القوات المسلحة تواصل توزيع الماسكات الطبية على المواطنين مجانا. نقابة الصحفيين تنعي وفاة أول صحفي بفيروس كورونا المستجد. الرئيس بوتين يعين سفيرا جديدا لروسيا لدى مصر. مدبولي يتابع مع المشاط جهود التعاون الدولي لمواجهة تداعيات كورونا. رئيس الوزراء يتفقد أعمال تطوير منطقة مثلث مسبيرو. وزير التموين يعلن تأجيل تحصيل المبالغ المالية والأقساط المستحقة على أصحاب المخابز البلدية خلال شهر رمضان وحتى نهاية عيد الفطر المبارك. العصار وشعراوي يتابعان مع محافظي القاهرة والإسكندرية الموقف التنفيذي لتصنيع الأتوبيسات الكهربائية. وإلى الأخبار العالمية. مصر تؤكد أهمية الالتزام بتنفيذ بنود اتفاق الرياض بشأن التسوية في اليمن وإلغاء أي خطوة تخالفه. اجتماع طارئ لوزراء الخارجية العرب الخميس لبحث مخطط إسرائيل لضم الضفة. جونسون يدعو البريطانيين في أول ظهور له إلى مواصلة الالتزام بالعزل. إصابة 6 فلسطينيين خلال مواجهات مع الاحتلال الإسرائيلي جنوب الخليل. إسبانيا تسجل 331 حالة وفاة بكورونا خلال 24 ساعة الماضية. العراق يفرض الحجر الصحي على مخيم للاجئين السوريين في إربل. الاحتجاجات تزداد في ألمانيا حيال استراتيجية أنجيلا ماركل الحازمة لمكافحة فيروس كورونا المستجد. وأخيرا أخبار الرياضة. اتحاد كرة القدم يضع تصور يضمن استئناف المسابقة منتصف شهر يوليو المقبل. الاتحاد الأوروبي لكرة القدم يساعد الاتحادات المحلية ب236 مليون يورو لمواجهة آثار كورونا. لاعبو أرسنال الإنجليزي يعودون للملعب لإجراء تدريبات فردية. الاتحاد الدولي لكرة القدم يقترح إجراء 5 تبديلات بصفة مؤقتة بدلا من 3 عند استئناف مباريات الموسم. انتهت أنباؤنا وشكرا للمتابعة. هند هيكل.